مساء الخير يا جماعة الخير. قررنا شنو؟ نروح البحر ما دام دخل علينا الصيف. دخل عليكم الصيف. إيه. وقررتوا شنو؟ نروح البحر. نفس الشيء. انت صراحة تعجبكم هالاشياء، بس اقول لك البحر بيكون زحمة، تتوقع بتحصل لكم مكان ولا لا؟ مكان ما عليك. المكان مو عندنا مشكلتين الصراحة يا جماعة الخير. عندنا مشكلة الأغراض هاي شو كلها لازم هالأغراض تدور في السيارة. وعندنا انت مشكلة بعدك ما شفت شيء. شو بعد؟ أوف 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 أوف. نظارتي. شو تبي نظارتك بعد؟ تروح السوق. أكثر من هالنظارات. يا اخي نظارتي. أكثر من هالنظارات البحر. يا أخي أنت كم مرة نظارات هلكتنا فيها. نظارتي في عاد يشيلها امي وهذا وعمان شلوا النظارات خبوها. بتجيبني ولا طيرة؟ شوف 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 شوف. طيرة. لا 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 تمسك لا تمسك، خلها مرتب ريشه، خلها بتقطع. احسن خلنا نتقطع. كيفك انت؟ روح جيب لي. يا جماعة الخير هزاع كالعادة كذي يعق نظاراته، يعق اشياءه ويجي يدورها وياي انا. اقول لك الحين موسم بحر، لا تمسوا لي هالعلوم. جهز عمرك عشان نقدر نحصل مكان. عيل والله تروح. يلا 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 يا جماعة تعال تعال تعال، اهم شيء سوي like، اهم شيء سوي like. لك روح شيل دبات الماي. وين اوديها بعد؟ وين بعد؟ خلاص وحدة تكفي. ما تكفي. ها زي ما كسر الكاش اللي تحت. اقول لكم نسيتوا شيء، ال PlayStation مالكم بتشيلوه؟ يستوي؟ PlayStation مالك بتشيله؟ يستوي؟ PlayStation. في ريش. يستوي؟ ريش. ابوي يستوي؟ يلا ابوي تراك اخرتنا، ترى عمام ما بيجي عشان اسنانه. والله. هي والله. عمران ما بي؟ هي. افا ضاعت الرحلة، عمران اهم شيء. يلا بسرعة. افا ضاعت الرحلة، عمران اهم شيء. انا شابه فيك انت. لا تنسون زر ال like، نحبكم وايد. نزلنا الجمعية يا جماعة الخير، نزلنا الجمعية وشو وين كل واحد وين قاعد. شوف شوف. ايه نزلنا انت وياه. طيب. نزلوا. يلا خذ لك شيء بسرعة، انا متأخر. ها؟ بجيب لي ايس كريم هذاك الخوخ. ايوه خلاص بيدن المغارب. وين اي بحر الحين؟ اي بحر الحين؟ يا جماعة الخير يفترض ان اشيل لي من هاللزقات شيء، لان عزام لازم يتمشكل بشيء، لازم يصيبه شيء، لازم يتعور بشيء، عشان كذي لازم اخذ لي شيء من هالسوالف. تعال شو ماخذ؟ شو ماخذ؟ اوه هذا كان مخلص الحين جابوا منه. انا شوف عزام شو ماخذ معي؟ ها؟ شكل واحد ماخذ له طعم. شو قلت ليش؟ كنافه pistachio. لا والله. اي والله. عشان كذي رد الايس كريم. كنافه pistachio. خير ما اعرف شو ياخذون هني، ما ادري شو شافوني قاعدين يضبطون من متى يضبطون عمان. انا وانت نتقاسم ها؟ لا هذا كبير. والله لا. هذا اصغر صغير. خذ لك واحد صغير خلاص. هذا صغير. هني يا جماعة الخير لما اقول لهم لا تشترون شيء، لا تشترون اي شيء، لا تشترون اي شيء، ما اخذ هاي الكاكاو المزيفة اللي هي حلوية دبي. شوفوا يا وهذا جماعة روح الدود. بعد، هذه بعد رجعها، ما شوفوني. يا جماعة الدود، ها؟ يا شوفون يا جماعة الدود هني، الحين نازل المحل راح ارجع له. وهذه بعد ما نبغاها. خذ خذ خذ. يلا انزل. الحمد لله اني ما كليتها، الحين طلع فيها دود وعزام صار وابوي صاروا، الحمد لله اني ما كليتها، هذا احسن. واخر مرة اجي اشتري من هذا المحل شيء، وقسما بالله قرفوني الله يقرفهم. يو يا جماعة نسيت اهم شيء، نسيت القهوة ونسيت الماي، اهم شيئين نسيت. لا تجيب قهوة. شو لا لا ما يجيب قهوة ما جبتوا كاكاو بالدود، الكاكاو اللي كليته في الدود جبته. يعني هذا القهوة يحطوه. يا جماعة الخير ما حصلت القهوة الجودة اللي أنا أشتريها، السوبر ماركت هذا ما حصلت، واضطر إني أسير مكان ثاني. أبوي الحين جالس ينسم التواير. شوفوا بعد شوي أبوي بنخمس. تعال امسك. بنخمس بعد إيه، شوي. بعد شوي بنخمس ها. بنخمس بس سوي لنا like، سوي لنا like. لا، تعال إيه، صح. امسك. عشان بنخمس. نشوف، نمسك. لحظة. امسك. والله حار حار، كأنه مشغل حرار مال الماي هذا. يمكن نغط ما نقدر هذا نطلع. ترى في بسم نوم. الله الرحمن ترى التاير اللي على اليسار ورا. بس ابوي ابوي. يا جماعة الخير، تعرفون الفكر؟ ها سمكة، وتعرف هذا حق الحداق زين، ما جبت خيط؟ لا ما يبت. كنت بجيب. اوه للاسف ما جايبين خيوط، ما جايبين شيء، كيف نقدر نصيد؟ ما يستوي. يا جماعة الخير، تعرف فكرة المبيت هني في البحر هذا، فكرة اللي جايبينها فكرة عمران، وللاسف عمران خلع ضرسه وجينا نحن مكانه، يعني شي ولا شي نحن جايين. شوف شو هذا وين ساير. الله يعيننا اليوم، الله يعيني، انا ببيت هني، هذا يسبح من الحين يسبح. خلونا ننزل الاغراض، وعمران يلا شوفنا ابوي عمران، والله الجو ما توقعت انه يكون شيء حلو. شو وين وصلنا؟ البحر. وصلنا البحر. نبى خلاص نبى ننام من هي خلاص. اوه هزاع قال شيء لازم امشي عليه، هزاع يبي يبيت هني، يبي يرقد هني. ها ها. شوف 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 حركة، شوف حركة. شوف. البحر. شوف. البحر. وين البحر؟ ما تقدر، ما تقدر. شوف يا جماعة، شوف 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 شو هزاع. شوفونا. انط ابوي انط. انط. تري هزاع، مو على طول، على طول تسبحون. برد. ها؟ زين ما عليه. خلوني يا جماعة الخير بنزل الأغراض، وأهم شيء سووا like، وراح أبيت هني، بخليهم يرقدون هني اليوم. مستعدين تشوفوا كشختي؟ سلام لم يا سلام لم. حركات. Few minutes later. شوفوا يا جماعة الخير، والله دقيقتين ما كملوا، دقيقتين ما نصلي كملوا. عقب نكمل. أنا أعرف شغلتهم كذي، ما شو حصلت البحر؟ قباقيب كبار، سمك كبار. قباقيب بعد؟ والله. عزوم. ليش ما صدتون قباقيب؟ الناس ما تشوفون ابوي يشتغل هناك، وانا وهزاع ياسين مسترخيين وياسين نشرب وناكل. هزاع يبي يتسبح. طبعا يا جماعة الخير شوفوا هذا موهيتو بالشمام، احس انه بيطلع حلو. شوفوا شكله ماي ماي. موهيتو. ها موهيتو. هذا موهيتو. ايه. موهيتو هذا. مو موهيتو هذا. طعمه موهيتو. على الاطلالة هذه والبحر. ادري دخل فيها ماي تصدقون؟ كأنه بالمالديف. كأنه بالمالديف، صحيح كلام اخوي. كذاب. جماعة الخير هزاي يبغى يتسبح وياه، والحين شو ياس يقول لي قول قول، شو ياس تقول لي؟ يقول لي انت ما تعرف تسبح، لو تعرف تسبح يلا اسبح عشان نسبح وياه. الحين بجربه، بسم الله. خطير والله خطير يا جماعة. وطبعا يا جماعة الخير أخيرا قعدتنا صارت جاهزة، شوفوا التجهيزات وشوفوا الاثنين اللي هني عايشين حياتهم، والله عايشين حياتهم صراحة، أجواء وايد حلوة. طبعا هني يا جماعة الخير مكان الكوفي، هني راح يكون مكان الكوفي أشرب فيه قهوة. وطبعا هني المطعم، هني وقت العشاء، وقت الغداء، قصدي وقت الريوق، وقت الغداء هني. وهني هاي الصالة تقريبا، الصالة هني القعدة ما قعدة هني في هالمكان. وهاي اللي تشوفونه قدامكم هني مكان الاستراحة، اللي بيرقد، اللي بيريح، اللي مدوخ. شو تسوون؟ ايه يعان، انا يعان، سويتوا لي اكل ولا لا؟ انا مالي بيبسي ما حد. شو تدور انت؟ انت شو تسوي هني؟ اشرب. توك شارب شو اسمه العصير. ابوي انا بطبخ بيض. وانت بتطبخ بيض؟ والله زين بتسوي. انا يا جماعة خلاص. العصير حبيبي، عصير حطيته هناك. لا. ما شربته كامل. لا، عشان شو- تقول له اشرب عصاير وحلويات وايد. ما تشرب، ما تشرب. والله ترى قبقوب طلعت غلطة. قبقوب، ها؟ قبقوب في البحر شريت عنه. يا جماعة الخير أهم شيء ثلج أنا عندي. أهم شيء كل شيء، أهم شيء عندي القهوة مهمة، ثلج مهم، الماي مهم. المهم يا جماعة لازم آخذ شوي من أنا الثلج. عندي الأمواج، مستحيل يكمل يومي بدون أمواج بالبحر. دخيلك أبوي، أبوي. شو؟ صعب تجيكم بلاعيم عقب أنا أبتلش. أوه، جبنا هذا الفانتا والديو وهذا المشروب. عمران. يا جماعة الخير اللي يفكر يبي يطلع رحلة على الشاطئ على البحر يطلع هالوقت، يعني شهر رمضان كان صيام ما صيام، الحين تقدر تطلع، لأن الفترات الجاية راح يكون الجو حار حار، فاستغلوا الوقت يا جماعة عشان نفسنا نحن واطلعوا. أهم شيء سووا لنا لايك، أعطيناكم نصيحة. شو تسوي؟ جماعة الخير يا جماعة الخير، يا جماعة الخير، عزام طالب صمون كاكاو، كل شوي اقول له اصبر اصبر اصبر، مستعيل يبغى صمون كاكاو، بعدين ما اشتغلت في الاكل، بعدين ما شفت شيء. جماعة الخير مضطر اسوي لك صمون كاكاو، كل شوي قال ابى كاكاو، ابى صمون كاكاو، ابى صمون كاكاو. ما يضحك ترى. يالس داخل مرتاح، وكل شوي سووا لي، جيبوا لي، حطوا لي. ايش عليك؟ ايش عليك؟ وينك انت داخل؟ حد موجود هني؟ ابنت. وينك؟ ابنت مريض. شو؟ مريض. ايه استهبل مريض. يبقى نت، تعرفون ليش؟ ما بنعطيه اليوم نت عقاب. والله بس الحين قعدت استرخيت الحين، بعد ما قدرت استرخي. شوفوا الازعاج اللي هني هزاع مزعجنا فيه. يا خلونا نشوف شو ها. يا سلام، انواع الكوفيات والسكر والشاي. اوه شاي اخضر. هزاع انت تدري ولو ما تدري، تدري ان بنلعب تحديات وبنلعب العاب هني؟ تعرف العاب هاي وتحديات لازم نلعب. يا جماعة الخير اللي يفوز له 50. okay يا جماعة الخير، شو اللي يفوز؟ شو؟ تعال يا جماعة، تعال خلونا نشوف، خلونا نشوف. ما شاء الله. اليوم ما بننام هني. ها؟ ما بنام هني. ما بترقد هني؟ وصلنا البيت تعال حق هزاع. سلامات. سلامات. والله ما بي. يا جماعة الخير أحس إنه راح يطلع اليوم شيء، اليوم في الليل راح يطلع اليوم شيء. يسحب عزام، خلاص ابى انام هني، يسحب عزام الريلة، يسحب عزام الريلة اليوم. هزاع، هزاع بيمط من شعره اليوم، بيمط هزاع من شعره. ايه يوم نرجع انا اول واحد بلعب PlayStation. ايه يوم بترجعون يلا يلا تحطون راسكم ترقدون. الحين بنرجع الحين، ما عندكم وقت تلعبون شيء. ليش؟ تاريخ الانتهاء روح. اعرف انك حلوة، لا تعيدها ويا شعرك. جماعة الخير توهقنا، شنو صارت؟ ما طاع يشتغل. كيف اقدر اطبخ؟ كيف اسوي لي قهوة؟ كيف اسوي لي شاي؟ عزام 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 جيب الغاز الاحتياطي. اقول جبت غاز احتياطي ولا لا؟ ما اعرف. باركونا يا جماعة، باركونا. شوف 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 يا ما ضبطها انا بعد. طبعا يا جماعة الخير راح اسوي هاي القهوة، ماشي غيرها لان النسكافيه ما يبته. هو عبارة عن مغلف في قهوة مطحونة، نحط داخل الماي الحار داخل، وهني نتحكم في شو ان نكب القهوة كذي. فخلونا الحين نضبط عمارنا. ما مستعدين؟ مستعدين؟ مستعدين شربوا وياي القهوة؟ عدين ايه. افطر افطر بسرعة. يلا يلا. اوه هاي تقريبا فيها قياسات نعبيها. عزم يحاول يخوفنا وتحت الطاولة هو. ما حدا مو بتاع الطاولة. والله هذا والله شفته. كيف اطلع؟ ايه بتعق الطاولة. ايه تعال يلا تخوفني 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 يلا. سو هذه الحركة، سو. تعال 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 عنا هذا. واو شو قهوة حارة عندي. تخيل. ها؟ يلا تخيل شو؟ الليل حد يدخل علينا. تخيل شو تسوي له؟ هي حقنا هني. ايه. بشوف يمكن محتاج شيء مساعدة، واللي محتاج شيء على حسب. شو؟ ما اعرف اشوف. تتمسين انت. هزاع هزاع بروح شعر، هزاع بروح شعره يخوف، بعد يخوفني. اصلا عندك تكون كيوي. زين هزاع عزام لو يا احد هني حقكم مساعدة. ها شو مساعدة؟ مساعدة. مساعدة؟ ايه حتى لو ما محتاج شيء. يا جماعة الخير نبند الليت وتشوفوا عزام كأنه يسوي لنا افلام رعب. جاي لكم من هناك هاي الحركة. يلا 1 2 3. يا جماعة الخير هزاع وعزام دخلوا مجال للرعب، ما الرعب حشروا الجيران وصدعوا براسي. بسكم وين؟ يلا تعال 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 تعال، لا حيصير بعيد، لا حيصير بعيد، يلا. يا سلام، صدق ترويقه والله. تو هذيك خافت والله. Oh my God، والله شي قالت. خوفين الجيران اللي عندنا هني. بس يلا. قهوة حارة عندي انا، اسر يا سوى. يلا. شو سويت بعد؟ تعبت. ما حكلفك يا اخي ما. الحين انا صاير اطبخ، استهبل، صاير احفر صوب الماي واحط ماي واحطه في اسوي مسبح. اقول لك احفرها هني، احفرها هني، بحط ريلي. وين؟ عندي الكرسي هنا. فيك هزاع، شو فيك؟ شو يا جماعة الخير نتمشى وين نحن؟ شو وين نتمشى انا وهزاع سايرين دكان. هزاع كل شوي يطيح، كل شوي يطيح من هالرملة. يا يود عمرك، يود عمرك. عزام راقد، لا تستهبل. هني انت تدعم، انت تدعم. انا وهزاع قاعدين نتمشى ندور على سوبر ماركت، فما حصلنا. آخر الدنيا. رحنا اخر الدنيا وحصلنا مطاعم ومال هدايا، فالحين بندخل وين هزاع؟ محطة بترول. محطة بترول. يلا اهم شيء بحسابك، اهم شيء جبت فلوسك. لا. شو اهم شيء؟ شو اهم شيء؟ ايس كريم ولا ماي؟ ال coffee يعني اهم شيء ال coffee. هو حصلنا هذا بس الكبير. لا. شو خضيت انت هزاع؟ شو خضيت؟ هذه الشخصية. هزاع والله يا جماعة انا بعد خفت. شوفوا شوفوا والله يستهبل. شوف سيارتنا وين هناك. طبعا قاعدين نسوي عروض مجانية حق الناس. ها؟ صفقة وحقنا قالوا الجولة الثانية. يلا. الحين part 3، الحين ابوي صار فوق البحر. اكثر، ابعد ابعد. إيه. منو الحين ما سوى like؟ ها؟ نين الحين ما لين الحين ما سوى like. أنا قلت نين الحين ما سوى. يلا. نين. جاهز؟ يلا. يلا يلا ها. شو يا جماعة، عزام جاهز الحين راح يحرك عمره. عزام الحين يبي يعاند بفر صوبعه. بعده مقاوم بعده. أوه. شوف زين. هندوس هندوس هندوس. فجأة نشوف الكل قاعد يصورنا. كذا بس على هذا. هذا الفاينل. يتحرون عروض صدق، لكن طلعوا جالسين يصورون ناس يتحرون صدق عروض عروض عروض. اوه صراحة وقت اليوع، وقت الاكل اقصد. حسيت باليوع والحين وقت الاكل. عاد انا يوم ايوع خلاص اعصب. طبعا راح اسوي بيض طماط ولا اروع. الخضرة موجودة والبيض موجود والسمن موجود والتاوة هاي موجودة. بسم الله يا جماعة الخير، خلينا نجرب. يا سلام، شوف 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 شوف، صراحة يا جماعة ما يتفوت. حطوا like وكل وياي. يلا تعالوا كلكم، تعالوا يلا. نتسبح ها؟ شو تسبحوا وين؟ نتحرك ماي. حبيبي كم الساعة؟ كم الحين؟ ايه الساعة 10 بتصير الحين. اجلس عادي. وين؟ مسبح انت؟ شو؟ اربع مرات تسبح اليوم، اربع مرات. هذا لو ادري جايب الكبت ملابسه وياه. هزاع شو رايك؟ والله انه اسطوري. زين. والله اسطوري. اكل بعيد. كيف رايك عاد؟ كم؟ برايك. منو مسوينا؟ المهم برايك شو من شو؟ كلت بصل. مو حلو. ما حلو؟ طر. تعرف شو يعني طر؟ يعني احلى من حلو. حلو ما حلو؟ حلو حلو حلو. زين. طبعا لازم هذا المشروب عندي الشاني. ليمون. يا خذ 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 خذ، لا تسوي ليمون، لا تسوي ليمون وايد. لازم ليمون عشان يقوي النظر. يا هذا سلام. الجزر. والله العظيم فنان البحر. كنت بتسبح في البحر. طبعا من كثر ما عيبهم البيض تمت بيضه واحده ما انا استخدمتها. بقفصها. الحين يتضاربون عليها هزاع وعزام. يلا انا بقفصها. يلا كفصها. اي والله كفصها. لو اختربت والله يا ويلك. ابوها. يا الله عليك. سلام. طيح كل اللي فيها، طيح كل اللي فيها. طر والله طر. طبعا يا جماعه صرنا له هزاع ندور على سوبر ماركت هاك الصوب، حصلنا كله مطاعم مطاعم مطاعم، ندور على سوبر ماركت ما حصلنا. المهم حصلنا محطه بترول، هاي الشيش بترول يبيعون فيها المحلات داخل، تعرفون هاي اسعارها غاليه. ففجاه هزاع يشتري ويشتري ويشتري حلاوه ويشتري ايس كريم ويشتري ما يشتري. ترى اللي هي 24 شوفك شويه كانها والله. يوم القيامه جت. تعرفون انا ما اعرف كم الحساب، بس دفعته وبطلع هو متذكر كم، والله أنا ما شفت كم. هو قال حقك هذا كم؟ 24 24. لا ها. شو جايب؟ طيارة حربية. لا والله. شو؟ اشوف. اوه شو الساعة يا جماعة؟ شو الساعة كم؟ ايوه هزاع يضبط، هزاع يضبط. شو عندك هزاع؟ شوف. طيارة حربية. طيارة حربية. يا سلام. اوه إيه، كلب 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 كلب. إيه. خلك عزوم يطيح فرحت عليه. إيه شو سوى والله؟ عق عليه الطيارة، جات بوجهها. الطيارة جت عليه. جات بوجهها. لا والله. سيب مي، سيب مي. قوم زين، قوم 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 قوم. اشوف عينك، اشوف. ابوي ما اقدر افتح. شوف، جيب ماي بسرعة. طوارع طوارع. جو جو جو، اي واحدة. انت جيب ايدك كلها رمى، اغسل ايدك. انت لعبت العزام ما رشيته، انت شوف كانك جالس تتضارب معاه. رش علي رمل، شوفي. امسك امسك ابوي امسك. أوب، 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 أوب. يا سلام، العب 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 العب. اضرب اضرب اضرب. خلاص امسك. فعاليات، شوفوا يا جماعة فعاليات. هزاع شكله يتحدونا بالشلق مالنا. ها عزام؟ اي والله يتحدونا بالشلق مالنا. يا جماعة الخير اللي يطلع البحر ورمل البحر كذي، هو رمل البحر احسن من البر، بس بعد يلعوزك، بعد تلعوز. عشان ادخل خيمة ولا الكرسي. الوقت خلاص تاخر صح ولا لا؟ الحين وقت ان كنا ندخل داخل ونرقد ونعطيها برقده. رقوده. ها هزاع؟ ونحن بوسخنا. لا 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 لا، تعال تعال، كل واحد يرتب اموره. تعال تعال تعال. بطب بطب. كيف تدخلون داخل بدون ما تطلبون like؟ بطب بطب. ايوه. بطب بطب. لا تمسخروا، واي وقف. بطب. وقف لعبه. خلاص يلا يلا كل واحد يصير داخل وقت الرقاد. يلا هزع، يلا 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 يلا. برد. جماعة مستعدين؟ نبند الليت؟ لا ابوي بديت اتنرفز، قسم بالله تحس جسمي قشعريره. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. يلا رقاد. راح راح اقص عليكم قصة. مش كذا. اقص عليكم قصة. هذا كله ماي. اي والله تقول مطر، والله يا جماعة تقول مطر. هزاع ارسم شيء هني. وين رسم؟ وين رسم؟ والله قلب، والله قلب، قسم بالله قلب والله. اعتقد هنا في كلاب سائبة، والله. زين يا اخي، ما نبي. لازم تسكر البيبان. اسمع انت. لازم تسكرون البيبان جالس كان. تسمع. ليش؟ كلاب سالفة. كلاب شو؟ سالفة. سائبة سالبة. يا جماعة صدق هاي هني في كلاب هزاع. في كلاب سالفة. الحين بنرقد في الليل عادي تشوفون كلاب هني عند الخيمة. يا صباح الخير، ناس ما تشوفوا يا جماعة، رقدت أنا هني صراحة، رقدت وشوخر. الوضع عجبني صراحة. صيادين الحين رايحين يترزقون، تشوفون قوارب رايحين يترزقون، وأنا الحين مستعد إني أسوي لي، أنظف لي الأماكن هاي وأسوي لي بلاليط شيء شي شعيرية. والله كان الجو برد، حسيت البرد. هزاع، أوه صباح الخير، صباح الخير. الناس ما تشوفون هزاع قعدت من الرقاد لانه يبي يشوف شنو شروق الشمس، بعد شوي راح يطلع شروق الشمس. وعزام من كثر ما امس لعب بالرمل ويركض خلاص منها الحلقة الاخيرة راقد. اهم شيء يا جماعة الخير الريوق بعد شوي، بس انا القهوة ما جابت راسي امس، فالحين بطلع في السيارة بجيب لي قهوة وبرجع. بتي وياي؟ لا حبيبي خليك هني، انت بتدخل هناك بتشتري كل شيء. اجواء حلوة يا جماعة، ولا تنسون اهم شيء لايك، واسعد الله صباحكم، واتمنى تجربون هالتجربه، اللي يقدر يطلع وكذي بيجرب يجرب. شوف هزاع، شوف هزاع، هزاع شو فيك؟ ها؟ برد ها؟ الحين عاد وقت اني اسوي لي شيء اشربه. يا مساء الخير. مساء الخير، كله رمل هني، وين انا؟ المهم يا جماعة الخير، أنا غسلت وجهي. ال gold هذا، القهوة ال gold هاي مش موجودة، ما جبناها للأسف. ما أحس إني شربت قهوة، بس الحين راح أسوي لي الحليب هذا، بس سخنة بسوي لي حليب مع coffee شيء كذي. يا جماعة الخير أنا قاعد أشرب الحليب هذا، فجأة شو هزاع يقول لي شوف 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 يا جماعة الخير شوف، احنا ننتظر هاي اللحظة، هاي الشروق، ها الشروق يا هزاع الشروق، بعد له هو يا يخبرني. الحين يا جماعة الخير هزاع متحمس يبي يسبح البحر، أنا قلت ريح شوي، الجو بارد خلت تحر الشمس، قال لا أسبح يعني أسبح. يلا يلا خلينا نشوفه. بعد شوي تقول لي برد برد، يقول لي بعد برد. شوي بيجيك. يبي بخاطره يسوي. لا لا تعق رمل ولا شيء. طبعا بعد ما حمرنا الشعيريه الحين دور الماي. بعد ما يفور الماي طبعا لازم نحط شنو؟ بلاليط داخل. السلام هزاع هزاع. يا جماعة الخير احس ان عزام قاعد يحلم راقد رقده. احلى رقده وياه. والله يوم قلت جي حرك راسه. ها عزام شكلك مستمتع بالرقاد. ها؟ قوم قوم اقول لك قوم سبح البحر يلا بعد شيء بتخلص حلقتنا. الحق الحق. يا جماعة الخير تنشط الأسد، شم ريحة البلاليط اللي أنا أسويه الحين، عشان كذي قاعد بنرقاد خلاص بس شكله. طبعا يا جماعة عزام أول ما قام من رقاد على طول يبي يصير بحر، على طول يبي أقول له إيه تعال تعال اصبر اصبر. ها صاحبنا رقدت ولا لا؟ لا. ليش ولا؟ شوفوا ابوي تستهبل، في حد مكسر تلفوني، بطلت الشاشة لكن ما انتهت من مكسور. بعد مكسور من تحت؟ لا طيب. مكسور والله. شو حط سكر. ايه لازم سكر على الصبح سكر. ما يخص حط. يبي يتسبح البحر بدون ما ياكل شيء، على طول ساير. انت ما همك الا البطل. شو تقول؟ تلفوني انكسر. شوف زين. هذا عادي ببدله لك. وزع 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 وزع. يا جماعة كل واحد يقول لي رايه. هزاع الصراحة هزاع صراحة يا جماعة زاد سكر، انا اقول له لا تزيد سكر لانه الحين احلى ولا قبل؟ أحلى. عزام كل مرة جربت؟ 3 مرات. وشو الطعم؟ حلو. صراحة الريوق 100 100 ولا اروع. ويا جماعة الخير وصلنا شنو؟ نهاية الفيديو. لا تنسون like و share و subscribe. لا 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 تنسون انك تسبحون البحر. لا ما بنسبح. يلا يلا هزع هزع برد هزع والله، هزع برد، هزع. برد. خيبانين يا جماعة، سبحوا ما قالوا بس. الحين وقت برد يا جماعة. يا جماعة نهينا الفيديو. وصل نهاية الفيديو، لا تنسون ال like وال share. ها شو؟ يلا بعدين. يلا هزع هزع. ايوه والله سواها. شو يا ناس هنيك قاعدين يطغون. ووصلنا لنهاية الفيديو، وقولوا لنا التجربة كانت okay ولا لا؟ ها عزام؟ ها. خلي يخبرونا التجربة كانت حلوة ولا لا؟ وبكذي وصلنا نهاية الفيديو. تجربتنا لا تنسون حلوة. ال like وال share وال subscribe، أهم شيء ال like. طار التجربة. ال like ال like أنا أقطع شو. يا ليش؟ وصلنا، لا اقص عليكم، دعوتي استجابت، قلت حق ابوي ان شاء الله يغرق. غرق يغرق. شوف شوف شوف. يلا يلا يلا، دعوتي تستجاب. تستجاب تستجاب. يلا شوف فايدة المسخرة. الحين هزاع سويت لي مشكلة. هناك زين طلعت تاير ترى. بيطلع بيطلع. روحي بروحي براقد زين. ها جاهزين؟ أنا قلت أنا بنتم لين العصر، الحين هم غزروا غزر. غرزنا أكثر، غرزنا أكثر. أبوي خلاص خلك. ما طلعت السيارة كانت مغرزة، طلعت السيارة والحين راح اسوي لي مقلب واروح عنهم. هم تامين برا يشوفون السيارة والدراما وشي. شوفوا يا جماعة، شوفوا يركضون. ها يلا bye. ها لا لا bye والله ما تروح. bye bye bye. الحين راح اسوي محطة البترول واعبي التواير هو.